بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل هذا المجلس من المجالس التي نلقى أجرها عند الله تبارك وتعالى. ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده. أسأل الله تبارك وتعالى أن يذكرنا في من عنده وفي ملأ خير من هذا الملأ. نحن مقبلون بإذن الله تبارك وتعالى على موسم عظيم من مواسم الطاعات ومن مواسم القربات إلى الله تبارك وتعالى، وحري بالمؤمن قبل هذا الموسم أن يتعلم ويتدارس ما نص عليه القرآن والسنة من آيات الله تبارك وتعالى في مسألة الصيام. ولقاؤنا هذه الليلة بإذن الله سنتكلم وسنتطرق عن بعض الآيات التي ذكر الله تبارك وتعالى فيها زوايا من زوايا الصيام، أما زاوية التدرج في الصيام، وإما زاوية الوجوب في الصيام، وإما زاوية ثمرات الصيام، وإما زاوية الجزاء في الصيام. ونتنقل في الآيات القرآنية التي تحكم هذا الموضوع. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. نتدارس الآن مسألة الوجوبية. هل كان الصيام فرض في بداية أمره للوجوب، أم كان المسألة فيها خيار وتخيير؟ في ذلك دليلين: أن الصيام كان في بداية الأمر للتخيير، من أراد الصيام فليصم ومن أراد الفدية فليفدي. ثم بعد ذلك انتقلت المرحلة من المرحلة التخييرية إلى المرحلة الوجوبية. ما دليل ذلك؟ قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا. إذن خصص الخطاب للمؤمنين. كتب عليكم الصيام كما كتب على من؟ على الذين من قبلكم. إذن القضية قضية مفروضة علينا وعلى أناس قبلنا. من هم الذين قبلنا؟ اليهود، النصارى، غيرهم. إذن الآية هنا في معنى الطلاقة الإدلالية والدلالة المطلقة، أنه كتب على من كان قبلكم. ثم ذكر الله تبارك وتعالى عقبه بالتقوى، قال: لعلكم تتقون. هذه يسمونها ترجي، نرجو من الله تبارك وتعالى أن يرزقنا في صيامنا التقوى كما دل عليه النص القرآني. ثم قال تبارك وتعالى: أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه. ركزوا على يطيقونه لأنها مفترق طرق. الآن نحن في مفترق طرق. وعلى الذين يطيقونه أكملوا فدية، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. إذن عندنا بدأنا الآن في مفترق الطرق. إذن من أراد الصوم فليصم، ومن لم يرد الصوم فإن عليه فدية. قال الله تبارك وتعالى: فيطيقون فدية. إيش نوع الفدية؟ هل المسألة اختيارية ولا تحديدية؟ طعام مسكين. هل عندنا مجال الاختيار ولا ما عندنا مجال؟ ليس عندنا مجال بنص القرآن. طعام مسكين. إذن انتهى عندنا النص الأول اللي هو نص التخيير. طيب، هل ننتقل إلى نص الوجوبية؟ نعم. قال تبارك وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر ضعوا دائرة على فليصم. قبل شوي قلنا ففدية. الآية الأولى عندنا فيها مفترق طرق، ففدية عندك طريقين كما نصت عليه الآية. الآية الثانية هل عندنا مفترق طرق؟ ما عندنا مفترق طرق، عندنا فليصمه. وهذه الفاء يسمونها فاء الوجوبية. فليصمه فعل أمر يقتضي الوجوب لا يقتضي التخيير. إذن انتهينا من المرحلة الأولى، أن المرحلة أن كان الصيام بهذه الطريقة يصير. هذا ما يسمونه بمراحل الصيام. ننتقل إلى المرحلة الثانية. المرحلة الثانية الصيام في القرآن. وركزوا معي لهذه المسألة بين الندب وبين الوجوب. لن نتكلم في الندب انتهينا منه، لكن نتكلم في الوجوب. الصيام في القرآن يحتمل الوجوبية بين أمرين، فصيام رمضان واجب
والصيام إيش غير رمضان؟ من يعرف يا أخوان؟ هذه سنة، لأن أنا أتكلم القرآن لم يذكر صيام السنة تطوع، القرآن لم يذكر من أوله آخره إلا صيام الوجوب، لم يذكر صيام التطوع. صيام يا شيخ؟ أحسنت، من اللي قالها؟ إذن عندنا دائرتين، الدائرة الأولى دائرة رمضان، وجوبية رمضان، والدائرة الثانية وجوبية الكفارات فقط، ما عندنا إلا هذا الأمرين. قال تبارك وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم. إذن عندنا وجوب رمضان على الناس كلهم، خلاص ما عاد عندنا إشكالية أنه يجب صيام رمضان على الناس كلهم، وركن من أركان الإسلام، لن ندخل في المسائل الفقهية. الوجوبية الأخرى أيها الأكارم وجوبية الكفارات. النفس البشرية حينما تخطئ هذبها الله تبارك وتعالى بعدة تهذيبات، من ضمن التهذيبات الصيام. ركزوا معي في الصيام، كيف أن الله هذب النفس البشرية المخطئة حين خطئها، هذبها بالصيام. وفي ذلك 5 أدلة. أولا الصيام الأول صيام إيش؟ من قتل الخطأ 2 متتابعين، الصيد المتعمد فعدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره، الصيد المتعمد للمحرم في الحج وفي أماكن الإحرام. ركزوا معي 3 الآن. الأمر الرابع كفارة اليمين. كم كفارة اليمين؟ صيام كم؟ 3 أيام. لازلنا الآن في الوجوب، الصيام الواجب طبعا تأتي بالتخييرات. ثم الأمر الذي يليه كفارة إيش؟ كفارة الظهار، من قال أنت لزوجته أنت علي كظهر أمي. 5 لو تأملناها أيها الأكارم، لو تأملنا 5 هي تهذيب للنفس البشرية عن طريق الصيام وعن طريق أمور غيرها، لكن لن أركز إلا على مسألة الصيام. لو تأملتم أيها الأكارم في 5 وجدتم 2 من 5 اللي هي يسمونه خط أحمر، اللي هي الحفاظ على الأعراض والحفاظ على الدماء. كل الكفارات 5 اللي ذكرناها، الأعراض اللي كفارة الظهار كم الصيام فيها؟ 2 متتابعين. شوفوا كيف العقوبة مغلظة، لأن شو اسمه الأعراض محرمة. وعندنا الأمر الثاني 2 متتابعين قتل الخطأ، النفس محرمة والتعدي على النفس. الذي بينك وبين الناس تؤخذ فيه الحقوق، والذي بينك وبين الله تؤخذ فيه العفو. فأمرين يتعلق فيها بينك وبين البشر، أما الذي بينك وبين الله تبارك وتعالى فخففت في 3 أيام في الحج و10 و7 إذا رجعتم، في كفارة 3 أيام، في كفارة صيد في الحرم. إذن عندنا 5 مواطن للصيام كلها كفارات تهذيب للنفس. ننتقل للمسألة التي تليها، الأعذار التي تبيح الفطر كما ذكرها القرآن. زاوية التي نتكلم عنها زاوية قرآنية. فعندنا المرض، وش دليلها يا جماعة؟ فمن كان منكم مريضا أو على سفر. إذن هل نص القرآن على المرض؟ نص. عندنا الأمر الثاني السفر، أو على سفر. يا جماعة هذا الحرف العلى هل له دلالة في هذه الآية ولا ما له دلالة؟ قال الله تبارك وتعالى أو على سفر، ولا قال في سفر، ولا قال من سفر؟ حروف الجر التي يسمونها حروف المعاني في الآيات لها دلالة، وهي تغير المعنى الشرعي، وهي تغير المعنى الفقهي. لما قال الله تبارك وتعالى من، ليس كما يقول على. لما يقول على سفر، إذا أنت على السفر امتطيت الراحلة وسافرت على سفر، يعني أنت أثناء سفرك. الآن يجوز لك الفطر وتقضي في أيام أخرى. لكن لو قلنا من، هل تفرق ولا ما تفرق؟ نعم من. لو ذهبت إلى الرياض وجلست 3 أيام طالع في الصلاة في ال3 أيام وطالع في الصوم، أنت بتروح 3 أيام عندك شغل في الرياض 3 أيام، الصلاة كيف وضعك في الصلاة؟ لك القصر، لك القصر. الصوم لك إنك ما تصوم، أحسنت. طالعوا فيها كيف؟ 3 أيام بروح الرياض، الصوم فيها لا بد أنه يأخذ كامل، أصوم اليوم كامل. الصلاة لي فيها القصر، لذلك قال على ما قال من. إذا قلنا من يعني ال3 الأيام هذه أصلح فيها زي ما صلحت في الصلاة. هذه لما تختلف حروف المعاني اللي هي حروف
الجر وحروف أدوات الوصل كلها لا بد من في الآية يكون لها اختلاف في المعنى. ذلك يا جماعة قال الله تبارك وتعالى في الحج أيام إيش؟ معلومات، صح؟ وقال في رمضان أياما معدودات. لما تتأملون أن كلمة العدد في رمضان واضحة، أياما معدودات، واللي يفطر كيف يقضي متى؟ فعدة. شوف كلمة العدد لا زالت تمشي معنا، أياما معدودات القضاء فعدة، لا زالت كلمة العدد جالسة تمشي معنا. لكن لما نأتي على الحج إيش؟ هل قال أيام معدودات؟ إيش قال؟ معلومات لأنها علمت. رمضان يقتضي العد. إيش قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30 يوما. إذن مسألة عدد، لكن الحج ليست مسألة عدد، إنما مسألة علومية الوقت. طيب كيف تقول طيب في الحج الله تبارك وتعالى يقول في آخر آية الحج واذكروا الله في أيام على ما رزقكم. طيب إذن مسألة العدد تنطبق على الآيات الرمضانية، ومسألة المعلومية تأخذ في الآيات الحج. ننتقل إلى العاجز من كبر في السن. من عجز وهو كبير في السن له أن يفطر، صح؟ ويفدي عن كل يوم. قال تبارك وتعالى فاتقوا الله ما استطعتم. أيضا الحائض والنفساء تدخل في فاتقوا الله ما استطعتم؟ لا، ما تدخل في فاتقوا الله ما استطعتم، لكن المرضع تدخل في فاتقوا الله ما استطعتم. إذا كانت المرأة ترضع وليدها وتخشى على نفسها وعلى ابنها فإنها تدخل في قول الله تبارك وتعالى فاتقوا الله ما استطعتم. أما الحائض والنفساء فقد ورد في سنن الترمذي ما يدل على جواز فطرهن. ننتقل إلى الأمر الذي يليه وهو الصيام والأعمال الصالحة. الصيام يسير مع أعمال صالحة. الصيام والصلاة هل تمشيان مع بعض؟ الصيام والصلاة نعم، بني الإسلام على 5 وذكر منها إقامة الصلاة وصوم رمضان. إذن الصيام يمشي مع الأعمال الصالحة بدلالة السنة. طيب الصيام والقرآن، هل هناك دلالة للصيام والقرآن مع بعض؟ شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الذي يليه الصيام والاعتكاف. الصيام وإيش؟ ودلالتها في القرآن ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. في هذا دلالة الاعتكاف في رمضان، والاعتكاف في رمضان ليس في غيره، ففي هذه الآية دلالة. قال الله تبارك وتعالى ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. الأمر الذي يليه الصيام والصدقة، وفي ذلك حديث ابن عباس رضي الله عنه حينما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان أجود من الريح المرسلة. الأمر الذي يليه الصيام وقيام الليل من قام رمضان إيمانا واحتسابا. الأمر الآخر الصيام والدعاء. من أين نأتي بدليل الصيام والدعاء؟ وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي. فين وقعت هذه الآية؟ وقعت ضمن آيات الصيام، في وسط آيات الصيام لما تكلم الله عن الصيام ثم قال وإذا سألك عبادي عني، ثم ختمها بآيات الصيام. فأهل العلم استدلوا بدلالة الموطن على دلالة الفرضية والإباحية. الأمر الذي يليه وسنختم، هل الصوم يسير ولا ما يسير؟ يسير. إيش دلالة القرآن؟ هل الصوم يسير ولا ما يسير؟ طيب إيش دلالة القرآن؟ شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. إيش آخر الآية؟ يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. يعني شوف الصوم هذا اللي أنت تشتغل عليه وتحرم نفسك من المباحات من طلوع الفجر إلى غروب، كل هذه داخلة في إيش؟ في التيسير، داخلة في التيسير من قول الله تبارك وتعالى يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. الأمر الذي يليه عندنا مسألتين مهمة لا بد أن نفهمها: مسألة الثواب الثمرة، ومسألة الجزاء. هل هناك فرق
بين الثمرة والجزاء ولا ما في فرق؟ في فرق ولا ما في فرق؟ إيه في فرق. الثمرة شيء والجزاء شيء، وأنا بقول لكم كيف. الجزاء لا يكون إلا عند انتهاء العمل مهما كان، والثواب يكون أثناء العمل. بالله تأملوا معي أيها الأكارم مسألة الصلاة. الصلاة لها ثمرة ولها جزاء. كيف تكون ثمرة الصلاة وكيف يكون جزاء الصلاة؟ ثمرة الصلاة في يومك، من صلى الفجر في جماعة فهو في ذمة الله حتى يمسي. إذن أنت في يومك لقيت ثمرة ولا ما لقيت ثمرة؟ لقيت ثمرة؟ لقيت ثمرة، لكن هل لقيت جزاء؟ لقيت جزاء؟ ما لقيت جزاء. أنت الآن جالس تجني ثمرة يومك، لكن ثق تماما أن الجزاء عند الله سبحانه وتعالى. أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة. إذن هناك شغل جزاء وهنا شغل ثمرات. الصيام ثمرته في الدنيا كما نص عليها القرآن. ما يجيب لنا الدليل؟ ثمرته في الدنيا كما نص عليها القرآن، ثمرته في الدنيا كما نص عليها القرآن، وجزاءه في الآخرة كما نص عليها القرآن. أما ثمرته في الدنيا فهي التقوى. ليس للصيام إلا ثمرة واحدة كما نص عليها القرآن. الثمرات ثمرات الصيام تراها تأتي تحت ثمرة واحدة اللي ثمرة إيش؟ التقوى. ليس للصيام في القرآن إلا ثمرة واحدة وهي التقوى، بدلالة قوله تبارك وتعالى لعلكم تتقون. لعلكم إيش؟ تتقون. وكل الثمرات تأتي بعد التقوى. أما الجزاء فالله تبارك وتعالى يقول في سورة الأحزاب: إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا. شو نسمي هذه؟ شو نسميها؟ ثمرة ولا جزاء؟ جزاء. أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا وإياكم للعمل الصالح، وأن يستعملنا وإياكم فيما يرضيه. هذا ما تيسر إراده ويسر الله قوله بين أيديكم. وأسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل هذا المجلس شافعا لنا يوم القيامة. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.